راكم تعرفي على بالنا. شبيكي يما؟ على بالنا الحومه كاع على بالها. يما ريحي خرجي. ما يبغوا يتقلبوا حتى يشوفوا كاع الحومه طول التواقي. قلنا لهم خلاص شفناهم بركات. كي مثلا تدخل الكراج يبداو يقولوا شكون هذه المراه اللي يطل من البالكون راه تسوق هكذا. هذا واش حبيتي؟ هكذا تحبي. هذا الكلاكسون راح يتقب لي ودنيا يا بنتي. يما هذه غيره. يجرح قلبي. هذه تاني من الغيره. يطلع لي la tension. يما الغيره. الدموع كامل اللي فيا يطلعوا لعينيا. مرض الغيره. اه يا ربي اه. علاش عطيتني طفله ما تعرفش تخدم شغل الدار بصح لسانها طويل كي الحبل. يما على بالك على دار الدراجي كلاكسوني وهكذا. علاش؟ على خاطر ديرهم ثقيله ما يسمعوش كي ولادهم كي باباهم كي يماهم. صارت روشه ما يسمعوش كي ولادهم كي والديهم. ايه من الجد للجد. وعلاش ما قلتيها ليش من قبل؟ اسمعي يا طفله. بصح واش راكي تقولي ولا؟ لا لا يما بصح بيناتنا ضحكتك شويه. اه يا ربي اه. اعطيتني راجل طفله مهبوله في الدار، جوج ولاد كبار، 4 بنات مزوجين، 8 ولاد بناتي، 2 بيوت وكوزينه وفريجيدير، وما عطيتنيش كروسه. هادي شحال وانا صابره. بصح هذا كلام باباك، اصبري يا مرا راح تجيك الكروسه. زادو حتى هادوك خاوتك كملوا عليا. راه يخبوا الطوموبيل تسوى غاليه. سكتي وتلهي بشغلك. تحبي الصح؟ عندي 3 رجال في الدار وما يصلحوا لوالو، هذا ما كان. يما بابا راه يخبي، بصح هو يخبي والسومه نتاع الطوموبيلات تزيد تطلع. نستناو عام ولا عامين وخلاص. خليني، وهو ما يقدرش يطلع دراهمو شويه. الهضره ساهله بصح هذا هو اللي جا. غير هو اللي كركر رجليه في ال bâtiment، وشي لابس بونطوفات مشمخين. على سلامتك بابا. ديما عيان. راكم في الاجتماع دايرين les deuxièmes bureau هنا ولا واش؟ واش راسي؟ مصيبة كبيرة. ما تمك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح حسيب، ما قلنا والو. يا راجل حبيت نسقسيك بصح واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم المالور هذول ماذا بيا يكونوا قصار تيسويت قص قرمط. راك تسمع؟ ما يسمع والو. هما لا كثرش ودوك سمعت. بابا تيت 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 يروح بات من قبعك. اسمع نوض تشوف من الطاقة، إذا ما سمعتش تشوف بعينك. نوض. العين كل واحد يعيد بالطريق ويا. اش بيكم؟ اش بيك انت بالصباح انت بالدقيق؟ هيا دير لامك لا من نضرب واحد يكره ويا مضرب. ها ملي جيت وانت يماك يماك، الدخلة بعد حسبتها. سمعناها شابة شابة. ياها يا درك فهمت. صار بك la crise تاع طوموبيلتي. La crise اه اللي عنده القلب في هذا الدار تردوه مريض. وهذا المرض الله يحفظ هذا دواه قلي، هذا ويزم له قفه سوارد هذا. بابا oui؟ قلت لها صبري وهي ما t'es bien فيها، bien في عليك. هنا ايه هنا نموت يا بنتي خلاص. ها اوف بعيد الشر عليك يما، ما تقوليش هكذا. نوضي يما نوضي. هذه اللي قطعت راسها حكايه جديده يا بنتي. مرة على مرة جيب لي شوية جواز ولا كاش حاجة. شنو تهضر هذه جاي تلبط؟ ايه يما فهمينا. ما نتحركش بدنا حتى تجي الطونوبيل. يعني المفلسه نتاعك كل هي الطوموبيل دارتك اللي نير هذا. الطوموبيل ولا تموتي؟ يموتي. يما خرجي راسك مرة على مرة باش تنفسي شوية. لا لا، mais ما تعرفيش يا قالطه باللي حرام كبير اللي قتل روحه. حرام عليكم انتوما اللي خليتوني نموت. يما حنا تاني حبينا نشرو كروسه، بصح ماشي بهاد الدراهم هادو. اسمع، واش تقول له كان سلفو؟ سلفوه jamais هذه، اذا حبت تموت تموت، ما فو عليها انا. يبكي يبكي على راس ماليك ان شاء الله. بابا ما تغيبكش بابا، بهاد الدراهم كاع ما نقدروش نشريو طوموبيل، طوموبيل صغيرة صغيرة برك. انت كنت دخلت في المشاكل في هذه ولا كيفاه؟ mais ما كاش même تاع 5 ملايين هنا، واش راكي تهضري؟ لازم تلموا السياقه نتاعكم الكل تبيعوها يا ربي، واش بكم؟ Jamais de la vie. لو كان نعرف روحي نموت. شفتوها؟ وانا لازم عليا نسلف. واش قلتو؟ لو كان لقاو حاجة بهاد الدراهم. بهاد الدراهم تلقى حاجة. كروسه قديمة. واش؟ قديمة، ما تحوس على زايله كركره. Justement زيد لها زايله معاها. وهاك هادو جيب لها BMW. العجوز ما تقوليش ما نحبوكش. ها ايا بركة من السماطه، يما راهي تشوفني تاع الصح. صح يا بنتي صح. Silence، خلوني نفكر شوي. يا ربي يا ربي. شوفوا، انا نقدر نديبانيكم بحاجة واحدة. نقدر على كل حال نشوف خويا، سمعتني، سلفني 2 ملايين، هذا مكان. وراني عمري ما سلفت فراك من عند واحد، وراكم توصلوا فيا قيل البخت. ايه دوكا راني نحس روحي شوية مليحة. زينب جيبي لي ناكل يا بنتي، جيبي لي. انا راني نحس كلي راه واحد يخلق فيا. وهذه مليون. كنت تشوفي كيفاش قاعدين يخسروا فيا. واحد المفلسه، واحد البخس، كون صرت الارض حلت بيا وبلعتني. يا اخي كنت عند خوك ماشي عند براني. ايوا انت عندك الهضرة سهلة، تهضري كيما تحب تفسريها انت. Mais ما شفتيش انت ديك القاصفه الزرقاء شينت اللون مرتو هذيك. جاية شافتني من بعيد، جاية تتلبد تختل وواحد زعما مانيش عارف كيفاش جابت لكم خواب اللي طبسي نتاع قريبيه جابته قديمة، حطتها وجات كاع حدايا هذا منها هكذا، هو منا وهذاك من قارن عليا. فهمتني، متكوس في وذنها هكذا تخضر هكذا. حبيت تفهم باش واش على واش جيت وشنو هو السلف هذا واش راح ندير بالدراهم. حوجينا وكي عرفتها واش راح ندير بالدراهم. والمراة وذنيها طبشوا في السما هكذا. يعزيها وهي واش دخلها؟ خالتي عايشه. خالتك عايشه هي. انا نعرفها دايما حنينه. بو عليك يا المكراشه، على خاطر كان طمع فيك بحبيبه حلوة كي كنتي صغيرة. كاع قاعدين نهضروا ذيك سمعت الكلمة تاع الطوموبيل هذيك. قالت لي الطوموبيل، قالت لي حنا نخصايلو بلي راك رايح انت تروح تسواني في فرنسا ولا دير مع عيالك. تشر علينا. يعني باه تشوف الخبث نتاعها كيفاش تخضر نظرة. وراجلها ما قالها والو، ما ضربهاش. ولا يضربها سي. وليا انا راه نضرب فيهم. ومع هذا والله غير ساعات والله غير تستاهلي طريحا اللي عمر واحد ما خلاها. ايا بركة هنا بيشك دراهم راهم هنا، خلونا نحسبوا tranquille في حالة. احسب احسب يا والبخص انا اللي ديتو. صحي ما كانت مريضة كنت تقول له. انت كملتي غسيل الماعن ولا مازال؟ راني نسمع البابا مسكين. في الحقيقة كنت راح نكذب عليهم، رايح نقول لهم المريضة ما نتاعي مريضة عندها لازمة، راني مديها لفرنسا نداويها. انا مريضه. حبا يسلفونا الدراهم برك. بصح انا خفت لا يجيو يكونتروليو هنا ويلقاو ماشي مريضه وتعود لنا بخصه مرختها. 2 ملايين مقرطين. خويا العزيز، خليني نحسب هاد الدراهم. تحسبي الدراهم ويديك موسخين بالزيت، ولا صبت واحد في هذا الدار يساعدني انا. يا الدنيا، سي احمد يشكي كذاب، يبخس في روحه ويروح يبهدل في روحه ويساسي ويضل يطرطف في الناس ويطلب على جالكم. بالكم بالكم، فهمتني؟ وانتم الذر دايرة بيه ميست انايا مسخروا بيا الذر. كي تجي الطوموبيل تنسى. انت ما شفتيش اللون تاعها كيف داير، ما شفتيش الغزره نتاعها كيفاش، تقول الكورة خارجه من عينيها تقول. ايه برك، انت ما تهضر عليها صح، خلينا منها. ما بابا، واش خفت ما رجعوش دراهم ولا ها؟ اي والله، هاي ما عندها الحق. خمم شوية على الطوموبيل، واش من السوقان واش من التحواس. شوف للجيران دوك وجوه لامبيس مع الطوموبيل تصوني من تحت. راني حابة نولول. non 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 non، ما تزغرتي ما والو يا سيدي. زغرتي نهار توصل 6 ملايين، ما تسناش نجيبو لك بيام. واش عليه، تكون شوي بابك، هذا ما كان. يا سيدي، كي راكم الكل فرحين وراضيين، الله يبارك. يما، قلبي راه يخبط يما يما. حامد، عارف كيفاش تخير، رد بالك الكلاكسون ولو. هو مش الا بالذهب. شوف الموتور، خاطر هذاك هو الصح. كاين واحد فيه سكوتش. من هادوك اللي يبرقوا كلي ال peinture تاعهم عملوا لها الفضة. اه، métallisé. هي بالذات métallisé. مالا مش الا بالفضه. حاولي نعاود لكم، الموتور هو الصح ها. خلينا من الموتور نتاعك يا اخي، مخبي ما يبانش. لازم يكون صحيح، ردوا بالكم. انا الفايدة في الطوموبيل كي تكون شابه ومتحوفه، اما على الموتور كاين حسين جن في هاد الحوايج. جن في هاد الحوايج. ايه. بعد ما سلفنا سواد نروح نطلبوا الناس دوك يعاونونا. تهضر الحسين، الحسين عاقل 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 فوق اللازم. كاينه منها وما يعرفش يقول لا لا. حميد، نحب موتور يتمشى وحده بلا الحسين تاعها هذا. انا ندم لكم نهار، pas plus. تمشى نهار واحد ولا واش راك تهضر؟ ايا معليش، شو le moteur يتمشى وخلاص. يا لو كان يتمشى شوية. انتم تحسبوا بلي راني قاعد نتمسخر عليكم انا، راكم غالطين انتم. تعرف علاش ماني شاتيكم هذا الكروسه l'occasion هذه؟ دوك نفهمك اسي حميد. على خاطر الكروسه كي تكون قديمة تعود كي ديك النعجه المريضه، سمعت؟ السراقين دوك يجيو كل ال voiture ذاك يجيو يحوموا عليها قبل، يديروا لك ال repérage ذاك، ومن بعد النهار الاول هم يحوموا عليها، والنهار الثاني هم يقربوا شوي، سمعت؟ ابا والنهار الثالث السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي قلعوا لكم ال pare-brise يدوه، يقلعوا لكم les pneus هذوك وكل يدوهم عليكم، ويخلوا لكم الشاسي وحده السكولات نتاعها décortication تاعك، يخلي لكم غير ال métallisé ذيك. وحنا واش انا نديرو؟ ما نخطوعش بالعين. يا جماعه، ربي يهديني ويهديكم بركات. حميد، شوف وليدي، انا نسحق موتور يمشي مليح ولا ردوا الصوارد لمواليهم وكل واحد يروح بالعافيه، هذا هو. حميد، لو كانت تجي يديك فارغين غير شوف وين تروح تبات. كحوم تاع الصح نجيب لكم الماماي. اي يا زوج على دربه، وهادو سلفونا الدراهم اللي ما يقبلهمش البيسريه ولا واش؟ حقي حقي. وعلاش عن بالك ما نعرفش نحسب انايا ولا واش؟ راك رايحة تقطعيهم سيسي. هام ليك، مش راح نقطعهم، مش راح ناكلهم، هام ليك. كل يوم ها. ما ناكلهمش، شنو ربي يعطيك ضربه تطيح في واد الحراش حتى تولي فايع. اسمع، ريح tranquille، ريح ولا قص نهضر معاك، ريح. هيا خمر الصوارد روح ترقد، روح عندك شغل غدوه ان شاء الله، روح. السلام عليكم. سلام ساعة من درجة. هلا، بصح شوف، على وجه ربي ما تشيلوش بركة حتى تشوفوا مليح ال châssis، ال pneus، ال carburateur، الدنيا كل، حتى السبيقات على ال peinture تاعها. اسمع. واش راكم تستناو؟ مازال ما تروحوش؟ خلاص خلاص هم رايحين صاي خلاص. روحوا لداتي ردوا بالكم ما تركوش في الطرق. ريحوا لكم متواصلين هذه. لا تخاف على خير روحوا لا بالسلامة. استحفظوا على ارواحكم. السلام عليكم. السلام. صحيح. الله يسلمك. شحال سمتها هادي شحال؟ معطينا 7 خو. 7؟ كنت على بالك هاد ال poussière توا هكذا. عارف كنت جيت انا كون راني رميتها في الواد. شبيك؟ اي danger public هادي. والله غير في l'Europe غير تخلص باش يدوها عليك. يا راك غلط. في اوروبا هادي يحوشوا عليها بالريق الناشف باش يتورنوا بها واحد les films. هما هادية. شوف اي راشي هذاك كنت جات تنطق كون تقول ادوني ال fourrière ادوني ال fourrière نستعفى، ما كنتش البولونات كاع راشي. مع خاوتك تستعفى والله غير عقابها حتى للصوص. من بلادكم خو؟ قول له من بلادنا قول. حنايا العين الفار. تعرف على حاجة؟ العين الفار. هاي نروح. على خير الحاج. هاي السلام عليكم. واش كاين يا ليش؟ واش كاين؟ واش صرا؟ هذوما عاملين بلادهم هذا. شكون هذوما؟ هذوك نبحهم. وين لحقت هذه العزاز؟ شوف انت صافي la quatrième fois انت تجيني. بصح يا اخي سوما تبدل ولا لا؟ لا mon frère ها؟ وين؟ شوف لو كان تزيد تعاود تساومني فيها نضربك تشوف النجوم ما بين عينيك. ايه عقلك انا واش اي روحوا وسعوني يرحم والديكم. وين؟ رانا رايحين. اسمع نطلعوا للدار وخلاص. كيف انت مهبول؟ طلع للدار ونروحوا يديا ما فيهم والو انايا، كيفاش قبل العجوز؟ شوف شتا دوك زوج طوموبيلات تاع قبيل. وين هادو؟ تاع عم تقيوس. هادوك غير هادوك اللي والمونا، واذا حبيتنا نشرو طوموبيل ما عندنا غير نخيروا وحده منهم وخلاص. دبر راسك نقول لك الصح انا. اسمع خويا الطوموبيل اللي كانت ليه وين راه؟ طار الحمام يا مو، الكروسه انباعت. انباعت؟ نعم. وين كنت يرحم بابا؟ فهمت؟ يعني بقات غير هذيك هذاك ما كان. السلام عليكم. لا يا الطوموبيل كي داكوشي خصني يدري ما نظر وعزيزا. الله الله les impôts les impôts اس كملت les impôts لا شو تخسر كاع. ثم غفلت تراشو c'est l'heure des braves. يا بابا مازال ما جاوش. مازال مازال. ما انت بوار اذا يجيوك. سكتنا. مش هذوك اللي لهي غنبانوا لهي. لا لا ماشي هما ماشي هما. بابا وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ ماشي بحروا الدراهم، راحوا وخلاص. هو صح نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. شكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف روح للديسكوتيك تروح للديسكوتيك؟ نظري تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. تخذينا على الوالدين ماليك، ادخلي ادخلي وجوه الشر تبعوا فيا كي الجراد مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي لا كروسه لا دراري لا جد ماليكم راحت كل سيزي. دير تبهداي للجيران دير. tu te rends pas compte انتي mais فرتونه كبيرة راهي في اللعب، 6 ملايين هاي راحت ضاعت. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل، والله باه تديها راسي من عندي. غلطي في جدي انا يا تسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت. ما هو بدات راحت لا صديبه الدراري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي لو كان غير يرجعوا ولادي. بحر بحر على الطوموبيل، بحر عليها. طوموبيل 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 طوموبيل، اشري الكروسه. هاي الكروسه. يا والله يا لو كان كاش ما يصير فيهم بعد الشر، يا والله غير ذنوبهم على رقبتك، تتحاسبي انت. شوف شوف يا راجل، حبست الطوموبيل قدامنا، حبست. شوف حميد، مراد. ما يسمعوكش هكا، ما يسمعوكش. حميد، مراد. إيه وقيلا ماشي هما هذو اللي راني نشوف فيهم انا. لا لا هما. حميد، مراد. يما جبناها يا حميده. غاول انت يا غاول. امشي غاول، امشي امشي امشي. شحال شابه. شوفها يما قبل ما تفرحي سنة حتى تشوفيها في النهار. راني سمعت لها طبطب قبيل. بابا هذاك pot d'échappement جارنا ومن بعد هو يسقم. d'échappement ايه. وانت علاش ما صونيتش؟ كلاكسون ما يمشيش. ربحتها سي، هلا نسوق ناسي. اللي واسمها كلاكسون ما يتمشاش. بابا كاين حوايج صغار ومن بعد جارنا هو يشوفهم. دارك يسقم. واش من مركان الطوموبيل خويا حميد؟ المهم الطوموبيل تتمشى. انا راني حابة نروح نحوس ودرك. خويا حميد تعيش دينا نحوسو شوية. يستناو غدوه. لا لا درك علاش غدوه؟ les phares تان ما يمشيش. ال phare aussi ما يتمشاش السي. هذه مليحة بزاف السي. هيا حلي الباب، حل. حبسي ما تحل من الداخل. انا نشوف ما حبسش. تتحل ثاني من داخل. هذا السوق السي. هيا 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 ركبوا ركبوا ركبوا، ما ديرولناش. لا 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 12 تاع الليل الناس تفرج فينا. ركبوا هيا ركب. هاي واسي تعال. شوف سي، ما رد بالك يرحم والديك ال veilleuse، ثبت روحك. تعود ثاني بعيد الشر تلوحنا في كاش منه. Allez ça y est ça y est démarrage يا سي. Allez يلا توكل على ربي. خسارة ما يقدرش يصوني، خسارة خسارة. كان غير ما كاش هاد الطوموبيلات كاملين اللي يمشوا معانا. معليش انا من بعد نطلبوا يعطونا البولفار وحدنا. كيفاش ما سمعتكش؟ قلنا عندك الحق. ايه حامد وليدي ما يهمكش تحشم، الطوموبيل الزرقاء كانت قدامنا ودوك ماناش نشوفوا فيها. معليش. لا لا وليدي سوق كيما تعرف، ما تاخذش رايي هذه. كي تكون دير la chaîne في سوق الفلاح ما تهضرش هكذا، اما لا الطوموبيلات كيف كيف كل وحده وبلاصتها. شوف اسي. ايه لا لا صافي دير كي نحبسوا حنا الاخرين ثاني يحبسوا ولا واش؟ وعلاش نحبسوا؟ مثل الهضرة نهضروا برك. ايه ما لا شوف مثل واحد اخر. ولا تلقي فينا سيدي واش قلنا حنا؟ واش راني قاعد نخمم؟ راني نخمم كي نكون نتمشى على رجليا اذا نشبه لهاد الطنوهه هذه. شفت كي بديت تفهم؟ سوق مليح انت يا اخي حاله يا اخي، إيه سوق مليح يا اخي بروتي يا اخي. حط عقابو حامد. معليش يما خليه يجري رانا وصلنا. الناس واش راهم كاسبين. والله لا تقول رانا في دنيا اخرى هنا سي. تعرف ديك النهار جعفر خويا ولا غير قريب دبر بوتيكا هنا. اللي قفز قفز زمان. ليا جعفر خويا ماهوش قافز ولا واش؟ هضر لي عليك، ماش تهضرليش على جعفر. احنا واش خصنا؟ لاباس علينا، واش بيه؟ لا لا لاباس علينا. درك حنا جينا نحوسوا ولا نداوسوا انتم تانيك. ايه عندك الحق يا بنتي، هيا نروحوا نمشيو شوية. هيا هيا. شفتك الزين. شباه ياسر والله عجبني. احنا هو مكربعين هكذا كيضربوا ولا والله غير زين. الجيدو ذاك ياسر ياسر. بابا هاي قهوة نروحوا هذيك القهوة. هذيك ايه هذيك. هذاك شحال ديال القهوة ليه؟ شحال؟ 1000 فرنك. 1000 فرنك للفنجان ولا واش؟ bien sûr 1000 فرنك الفنجان. non non خلينا نروحوا للدار نطيبوا بكراش قهوة. اسمع هنا راك في مقام الشهيد، هيا نمشوا نمشوا. شوف اسيدي، هذا داروه باه كيما نقولوا حنا ينعتوا للناس التوارخ، يعني المقربة الكبيرة اللي راني مستقرب فيها انا، تعرف كيفاش؟ داروه exprès في السطح باه وين تروح يقابلك. بصح والله غير طويل بزاف، شحال يكون عنده في متر هذا؟ ايوا صديبه هذا بيت تريفو 300 متر كي والو هذاك. هيا نروح ما تبارك انا ما نضحكش. امشي امشي امشي. والله ça fait bon plaisir نظرة من هنا. بلادنا راهي زينة ياسر السنين. ايه بلادنا شابة بصح اللي عنده التاويل. هاي هي ترى وليداتي. يعني الأضواء هذه اللي عجبتني ياسر. كلها جاية مصاوبة. ادنا لهيه يا اخي تفهمنا هكذا في ال retour انا اللي نسوق. انا نقول لك ادنا ما عندكش ال permis ما تسوقش. انا والله نعرف نسوق. انا ادنا لهيه. علاش ادنا؟ انا نقول لك امشي. علاش والله نعرف نسوق. علاش يما لو كان ماشي انا والله ما كان راح يشريها. حميد خلي خوك يسوق شوية. هبلتي بلا ال permis حبيتي باسينا. اسمع سي déjà طوموبيل راهي occasion دوك تكملوا عليها انتم. بوه عليا بوه. يما سمعتي حاجة تكسرت وقيله ال volant. امشي امشي لهيه. باش ما طرطقت هذه عين طرطقت فينا. يا وخرتي يا وخرتي. امشي انا نقول لك فتح. اي امشي. جدو واش بيك جدك؟ واش بيك واش بيك؟ ديرنا في البخس في ال monument هنا. بصح معليش ولا غير نكسرها. شي تكسرها؟ طوموبيل. مسها تشوف مسها نضربك ندوخك انا بالقطبه. هاي هذوك واش استناو باش طلعوا؟ حل الباب. هاي هاي اطلع بابا. لا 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 ما ديماريش حتى تشوف واش اللي تكسرنا هذا. هاي اطلع برك. قلت لك حتى نشوفوا ال vérification تاع واش تكسر دروك. بابا ما تكسر والو، هاي اطلع. هذا courage ولا خليني؟ قولي له قولي له واش سمعتي. ما سمعت والو، قلت هكذا برك باش نخوفهم ويحبسوا من الدواس. انت تخوفيني انت. هيا خلي الطفلة tranquille. هيا لو كان غير جرنا ال mécanicien يجرب بيهنينا منها. يا خي جن يا خي. شوف خوك شوف ظريف وسنديد ويقادر والديه. كي كنت نقرا انا وياك في مسجد واحد كنت نحشم نقول لهم بلي انا وياك فاميليا واحدة. اخدش انت beau gosse انت. في هادي عندك الحق يا وليدي. بصح ما يعرفش يسوق. شنو هذا الكلام هذا؟ ما تزعفنيش. ها مراد قادر خوك كبير عليك. عندك الحق يما، بصح القدر ما بقاش في هذا الزمان. تمسخر السي. مانيش نتمسخر، شو القدر بابا؟ شوف كي تقول لي مشي 30 كيلومتر في الساعة نمشي 30 كيلومتر في الساعة، وكي تقول لي مشي 300 كيلومتر في الساعة نمشي 300 كيلومتر في الساعة. ايه كمل يا وليدي كمل. زيد لا خويا حميد زيد لا. راني à fond. شوفوا شوفوا هاو كان واحد نجمو ندوبليوه، واش تقولوا نسيو؟ non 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 ما تسيو والو. احرقوا احرقوا حميد احرقوا. شوفوا شوفوا ال figure تاعو كي ندوبليوه. حفيظ حفيظ وجهه راه مقلب بس. زيد وحده حامد زيد. لا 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 اخويا ما تزيد والو. غير وحده يا راجل. ازرب ازرب، واش تكروش لك واش تكروش لك؟ مش ذوق تاع en panne. يلا ما تخافوش راني غير نبدل في la vitesse. ازرب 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 ازرب، الراجل راه لاعق. ازرب قلت لك ازرب. زيد اعطي على الحس. انا بعدنا بعدنا عليه. ها يا سيدي ولات فيك الروح. اوف هذا ال voyage هذه جوعتني، هذه حبيت ناكل السيد. زينب روحي روحي طلعي على الطوموبيل. خزرت مرة خلاص. يعاودي شوفي صفري صفري كي الحنش. ما بقى والو في هذه المرميطات. شوف مع باباك، انا نهار كامل وانا قاعدة نستنى فيكم وهو رايح جا الكوزينة. انا كي نجوع ناكل ولا نشارشي، هذه واحدة منهم. لا لا كول برك. كي عرفتي هكذا كنتي طيبي بزيادة وخلاص. مازالها في البلاصة. وعلاش هنا ريسوها وراسكم غير راح ذاك الوقت، غير لازمكم تزيروا ال ceinture. وعلى سيدي نزيروا ال ceinture سي؟ على خاطر الصوردي اللي يدخل هاد الدار يروح للمرميطه. شوفوا شوفوا يرحم باباكم هذه دار. هيا واجبوني. واش بها هادي؟ يما نقول لك واش خصها الدار هذه. نقول لك. يقول بيانو. بيانو. تعرف واش يخص في هاد الدار السي؟ انا اللي نفسر لكم العلوم. يخص réveil كبير اللي علقوه اللي يخرج منه ذاك coucou coucou. ضحكوا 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 ضحكوا. هيا بركاو من السمطه ديالكم. مراد الفنيان انت اللي زعفتها. ها انت روحي كوزينه. oui يا بدات وديري لنا اومليت. بوس عينك. خلاص. ايه وانا اللي حبيت نعليهم قدام الناس. فاميلة العرايا يقعدوا عرايا misérables. ايه حتى بناتي ولاو يتمسخروا بيا. على بالك واش قالت لي مليكة ديك النهار؟ قالت لي عندي بيفي قديم الا حبيتي نعطيهولك. ليا بيفي قديم. هاو بنتك راه واش من عيب فيها عطاتك بيفي؟ قديم اكثرش قديم قديم. قديم قديم. ايه non ما يجوش عيب كبير. خليها نتلاقى بها ان شاء الله. شوف والله نغسلها. هضر ما تتصلحش هذا تهضر فيها هي. اغسل هادو في زوج. بابا هضر مع مراد راني خدام انا. ما كانش خدمة واش ندير؟ تحت ال couverture ياسر ما تلقاش. شوف والله غير غدوه نوضك مع باباك وخوك. سمع وين نروح؟ لا لا دائما يقول لي في هذا الكلام. نهار كامل هو برا وكي يقولوا نوض خرج يقول لي ما عندي وين نروح. اسمع هالطبيعه نحيها لك. سمعت؟ يما كي نخرج على 6:30 تاع الصباح ولا على 12 تاع النهار كيف كيف؟ Non ماشي كيف كيف. بدانا ثاني. سبحان الله وبحمده كيف كل عشوه كي صباح. صباح هو نقي. كنت بنادم كيفاش يتنفس نشوى يا. جا لو كان نقدر نخرج نحوس على 6 تاع الصباح. هي ربحتها. انت ثاني تدوري تروقي. هاي شيء انت اللون. جربي تشوفي. روحي روحي طلعي على الطوموبيل روحي. ما عليه مراد يجوز الصباحه ديالو كالعادة في الفراش. ولا لا زينب تجوزها في غسيل المواعن وغسيل الحوايج والفراش، وتزيد حتى من الفوق تغسلكم التشاتشاقه ديالكم. والله غير هذه حلوة بصح. ما يرقدش ينوض هكذا. ولا غير نروح نرقد في الطوموبيل ونقول لهم كاع في الحومه باللي حوسوني من الدار. هيا احشم على اصلك، هيا روح تخدم. لو كان جيت تخدم انا زوجنا اخوك. اي ولات ليا دوك. ايه نولي لك. الوقت تقعد عازب؟ يما عندي الوقت. لا لا ما عندكش الوقت، من بعد نهضر مع خواتاتك كي يجيو. عرضتهم باش نديرو فرحه على الكروسه. مليح، انتي تعرسي وحنا نزيرو ال ceinture، ولا غير bien هذه. يا بابا مازالو يهضر غير على الماكلة. دي سكتي. لا لا ما نسكتش، واش فاك نعرض خواتاتي؟ اسكتي شوية يا سيدي اسكتي. شنو هذا الجواط اللي حصلني ربي فيهم؟ وشني هذو؟ واش عليه؟ امال فما محكور. هو بعد عليكم عساس الطوموبيل. هذا الطوموبيل راني نخمم على حاجة. يا ربي واستر يا ربي. مازالها هنا والزنقه معاها حتى الجيران مازالهم. يا تسي ولا نجيك يا عشرة. اوضك تخلوني نهضر ولا لا؟ لا هدري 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 هدري، وش بيك؟ صح مراد يجوز ال permis ويقدر يخدم بالطوموبيل. معليش شو هذا؟ واش بك تمص في القارص؟ مانيش عارف ونخدم بهذيك الطوموبيل هذيك. oui monsieur بهذيك الطوموبيل. ابي السياسة تفهموا قبل العقل، روحوا واحد خذوا راي والله العظيم خذوا راي. العقل ما بقاش، انا نحب دوك الدراهم يدخلوا لهذا الدار باش نولوا عائلة كيما الناس. مراد يخدم طاكسي. le taxi دي clandestin ولا واش؟ كيفاه؟ نخدم clandestin وبهذيك الكروسه هذيك؟ هو علاش لا لا؟ ياك تمشي. المشتري يطلب منك تنقلو ماشي تبربرو يا خويا العزيز. وتعمل فيه مزية. هي بالذات. هيا نوض واحد منكم يعطيها تحت الكلاب ولا يسكت عليا هذه. مين انا عندك لما ما يسمعش خلاص في هاد الدار انا. روحي يا بنتي روحي. مراد كونك عاقل وخذ رايي. كيفاش تحبيني نستنى كيما الكافي داخل الكروسه وقتاش يجوا المشتريه؟ ايوا واش فيها يا وليدي؟ شوف لو كان تخدم هاد الخدمة هذه كماله نتاعك ما نحبش نشوفها في الحومه هنا. ما علي يا سيدي، يجوز ال permis ويروح من هاد الحومه اللي راك معروف فيها كي البشاغه نتاع زمان. هيا انا نغضب والله نكرفص لك ايامك كاع. هذا خلاص والله ما جاتش عيب نكب لك القدرة هذه على راسك، شرفت لك راسك قاعد شرفته. كيفاش هذا باشق هذا معروف؟ ليه انا كنت بيوع؟ ليه انا بيعت خوالك في لاصاص انا؟ ويا راجل واش قلت لك؟ ما كاين والو سندير. خلاص امشي كل واحد يقبل امشي عند والدي. ما كاين والو سيدي، امشي ديروا واش تحبوا وين تحبوا كيفاش تحبوا، خلاص سيدي ريح. او لا ما تاخذوش الراي، ما كانت والو ريح. انتوا اللي ما تاخذوش الراي. خلاص يا بابا خلاص. شوف شوف ليا شوف والله والله شوف نرد الطاعة التامة والشاملة في هاد الدار. خلاص بابا خلاص خلاص. دايرين لي la révolte هنا ولا واش؟ خلاص ريح خلاص. يزيد واحد منكم يزيد يتكلم لي ولا ما ياخذش الراي نتاعي. خلاص خلاص. وليت حركة وليت حركة وليت باشاقة وليت مش عارف. خلاص سكتنا صح. غيبنا. يا راجل يا راجل نوض نوض. واش كاين؟ جا الماء ولا واش؟ نمت اللي سرقوا لنا طوموبيل. نوض روح شوف نوض. وين الطوموبيل دارت لك cauchemar ولا واش؟ تخلعي فيا على 5 تاع الصباح. مانيش عارفه لا نمت ولا لا لا. سمعت حس الطوموبيل. انت شكون اللي ديك ذاك القوطي ذاك؟ شبيك؟ اي روح شوف روح. سمي من الشيطان ولدي سمي. هذيك راه غير قواس عندك، l'angoisse برك عندك. ايه. ليه واش كاين؟ عداو له الطوموبيل. يا وختي سرقوها. بصح يا يما منك بصح يا راجل. نخجب معاك برك. علاش هكذا تخلع فيا وعلاش؟ حرام عليك. نوضتني في نص الليل خلعتيني يا سيدي. هذاك هو تعرف كيفاش؟ راهو قريب درك يجي الماء. ايه. درك في ال tuyau يسينيالي. يسينيالي درك. شوف. مال هذاك هو نوضنا نستناوه. يرحم بابك خليني نزيد نرقد غير شوية يسجيك. هذاك هو انا نوجد البتاتي باه نعمرهم. صح غير شوية ونوض. صح. عندي البيتيتي هنا عرفونا فاش درت التليفون في الحانوت ديالي. والحوشي شكون الحوشي؟ شكون الحوشي؟ الحوشي ال mécanicien. اقولوا يغاول لا يجرب روحو عنده تليفون في الحانوت. ها يما رامي تليفوني والحسين وقيلا مراد طاح en panne. في مقران مراد طاح تليفوني. انا عمي هذا الطوموبيل ميزيرية. يمنى يمنى. ايه سمعت. حسين احبط احبط. والله غير شقيناكم معانا كثرنا عليكم. ايه والله غير قلتيها حياتنا كاع كرهناها. لا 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 كي والو هما حبابنا وجيراننا. بكري كنت mécanicien normal بصح درك وليت mécanicien ديالهم مربوط مسلسل. بصح زين يا زين انا جاي ندير كلش نخدم كلش plombier électricien سباغ boulanger pâtissier فلاح نحفر. ايه نصرح واش كاين ماشي عيب كي نصرح. انا هو السلطان انا هو اللي طوعوه. السلام عليكم عمي مقران كاش حلف؟ خلاص يا وليدي جازوا les piranhas. ما يجيش ما يجيش يا وليدي ما يجيش. واش كاين ثاني يا عمي مقران؟ اخويا نزقا وعاود كوبا وعاود زقا. الو واش داك حتى تما انت؟ وبلا permis. والله غير قرعتها، والله العظيم غير قرعتها. ما نجيش، دبر راسك. مهبول. دي la prochaine fois حق ربي راه تخلص. ايه علاش انا اللي نتليفوني؟ اخويا كيف كيف تليفوني نتاع ناغ تليفوني هو انا pour moi la même chose، فهمت؟ ايش هذا؟ شوف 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 مقرا وليدي شوف 14,000. ها مقرا كان 14,000. ايه انت وما راك تدخل في المشتريه راك تجيبهم لهنا. انايا انا نخدم باطل. انا نخدم باطل على خاطر ضربك بفريشه قاسوك. اش تقدرك عمي مقران؟ واش حبيت تقول منا؟ انا نقصر معاك الحوشنا وليدي ما تزعفش قادزنا من تما. شوف انايا انا تاني كنت beau gosse وكانوا الناس كاع يغوروا مني. ما انا كانت عندهم واحد الفيستا تاع وليدي هكذاك تشعل هكذاك. اشو نزهر ما كاش مغرومين ومطنهين. اللي فات وقته عمي مقران ما يطمعش في وقت الاخرين. عندك الحق حبيبي، عندك الحق. صباح الخير، ما تقلقوش راني رايح tout de suite. الله ينصرك يا وليدي. هيا دخلي شوفي هيا. وردية، كاش جديد في ال jardin ديالك؟ ايه، هذا يسموه الكاكتوس، ينوض بجواهة المكسيك. كاكتوس في المكسيك بالك، هنا يعيطوا له كرمس نصارى. مع من راكي تهضري؟ بعد ما جبنا من الخارج الحوايج والصبابط والماشينات والقمح، ايه بس ما خصنا غير نجيبو كرمس نصارى. يمنا اللي مغلوق طول عمره يبقى مغلوق. اختي يمنا راني نسمع راني نسمع. الارض تاع الفلاحة الناس بنات عليها، كيفاش تحبي ما نفلحوش في البالكونات؟ حاشاك، هذا كي الورد الفلاحة نخليها لك ليك انتي. ايه فهمنا، نبداو بالورد ومن بعد نولوا للعدس واللوبيا في المحابس. يمنا. نعم نعم. الشفاي واش قلت لك؟ والله غير يجي النهار تولي تربي في الدجاج. او رثاو انا اللي نعود نربي الدجاج يا واحد الستوته، الله لا توصلك يوخدك في راسك. على بالك علاش تحب تغرس؟ باش تفكر المعيز تاع صغرها. باين الشقة على حواشيها، الناس تعرفي الناس يوخدك الى انا اللي كنت نلعب المعيز. ايه هي اذا حسين وليدي خدا بنتها هردت عليا. ما سمعتكش يا اختي، ما سمعتكش. قلت لك واش من الوقت انا عايشينو. ذاك النهار وراونا في التلفزيون كيفاش ينحوا الزيتون. اش بيها؟ هاد الخطرة واش تا 5 دقايق خلاص حبيت تفنها. زيد سي شوف بالك واش راني ندير انا. سييت وراني نسيي. la batterie راهي à plat. زيد سي شوف الاخرى. اسمع يرحم باباك خليني نخمم. اغلق ال capot. نطبعوها بالك تمشي. ها هاي ايه هيا طبع. اروح عندي فكرة، اروح. هاي طبع. وعلاش يا اخي انت موالف؟ اسمع هنا راك طيحت لي بقدري، انا موالف نطبع. ايه وين رحت لي نتايا؟ وين رحت لي نتايا؟ شوف الكروسه يا اخي ديالك وال commissariat راهي غير تحتها. واش راك تخوف فيا؟ سوا هي بالذات. هاي روح طبع. صح يا شت بصح تعاوني. هاي روح طبع. هاي هاي مازال ما والفت يا وليدو، مازال. زيد طبع زيد، لازم تاخذ مليح la vitesse. حل الباب نطلع. زيد طبع زيد، قلت لك حل الباب نطلع. العشية تسفر للغرب ما. شحال ربحت اليوم؟ 12000 هكذا. بصح كي يكون عندي ال permis نروح وين نحب، كاع الكورسات نديرها. واليوم واش جابك لهنا بلا permis؟ وصلت واحد السيد اللي كل جزائري يتمنى يكون باباه. سكن تلفزيونات؟ كثر. كثر. عنده طابله في ال marché. ها؟ فوق. فوق. ما لا يدير تراباندو هذا سير. ها؟ الفوق الفوق. يبيع كاسكروطات. chef de rayon في سوق الفلاح. ça va هكذا؟ chef de rayon. واش تحبني نقول له لا لا ما نرفدكش معايا خاطر ما عنديش ال permis؟ هو ما قلتش هكذا انا، سبحان الله العظيم. كيفاه؟ حسين الحال بدا يتسقم، غبار هذا كاع راح. oui الله صح. او 12 غير 20 الشيخ مازال ما جاش. يخرج على 12 ولا لا؟ لا اليوم الخميس. علاش حبيتو دوك يخرج قبل 12؟ اسمع اسمع، راك حاقد على بابا ولا واش؟ لا لا يا سيدي والو. او اسمع، حبيت باك نقول لك باللي ما تدوخش اذا شفتو خرج على 12، هذا ما كان. انت ما تفهم والو، في بلادنا الا تخرج على 12 لازم على 11:30 تكون برا وتبدا توجد في روحك على 11. ما لا على حسابك دوك يكون خرج وراه في الدار يسنى فينا ولا كيف؟ ايوا بالك شكون يعرف. مراد هاي شوف، هاو باباك هاو جاي، هاو بابا بابا هيا. جابك المسافة كتبع فيا انا في كوزين. وصلت واحد السيد client وطاح en panne. شنو اللي دار هذا؟ وصل مشتري عمي احمد. وتوصلوا بلا permis ولا واش؟ مازالوا يومين ونجوزو. انت راسك قليل، انت ما تفهمش. قلنا ما تخذيش الحومه بلا permis، هذا مكان. والله قلتها له صباح عمي احمد. اي والله نسيزوه، هذا راه غلط هذا. بصح هاد المرة معليش. رفد معاه واحد chef de rayon تاع سوق الفلاح. chef de rayon؟ ça y est اللي دوك تدخل روحك في الطراطق دروك. les affaires يا بابا ماشي طراطق، les affaires. كفير كفير باين على حالتك، ديك اللون وديك الذر وديك اللي. واقيلا عيط عمي احمد. شكون عيان برك، ما غير تقول راني ناكل ديك la crise نتاع l'économique على ظهري انا. les affaires يا بابا راني نقول لك les affaires. شوف فين على بوك نتا وبو ال chef de rayon تاعك وبو les affaires اسيدي، فهمتني؟ وخطيني ياه راجل راني مريض nerveux، وخطيني ياه، سمعتني؟ تشرك في فمك كما جابش ربي الحسين انت راك راقد في الدار. خلاص انا ما نرقدش، سميتهم c'est fini. يا باد والله نهلتوا خرفص لك ايام. خلينا نسوقوا، خلينا دوك نسوقوا. ما راه فاهم والو والله. شوف يا سي الحسين، والله رب العالمين على كل حال شكوى ربي سبحان الله. ما يخصك اليوم الصباح غير اكثر من 25 شكاره نتاع دقيق اللي هزيت على كتافي انا. عمية هاي موفيسه كبيرة في المرسى هذا. ديروا لنا واحد المناكري واحد ال contre-maître يشوفوا قاي رايح تغسل في وجهك ولا رايح تكمي كارو ولا يقول لك non il faut pas traiter الخدمة لياه يقول لك c'est la crise économique. والله غير حنا عمبانا راك خرجت وكملت الخدمة وراك في الدار دركا. ايه تخرج وتكمل الخدمة مع ابني عمك تخرج. والله تشوف 5 دقائق هاد والله ما تشوفها يا والله وتقعد تلقف. دايروا لنا واحد البارلور هكا ظلوا يسرحوا فيه على كل حال. قال لك العرب تخدموا اياه خاطر قال لك c'est la crise économique هذه وهذا قال لك لا. Les affaires و chef de rayon تاعو. ولي ترى شوف قداه صورت اليوم. هالي هاي يلا. سمعت واش قلت لك؟ يا سيدي اللي قلته في الجزائر نلقاه في الهندسة. الدراجيين راحوا للمغرب بالطوموبيل نتاعهم. واش جابوا معاهم؟ كي نعذبوك باللي خدمك بعد. والله الا راه الانسان اللي تستغرب السيدي. شوفي ديك شوف راديو كيما هذا كله لازم نلقى حيان تاع الساويتشي وهذه باه يقعد هو مازال شاد في الراديو اللي قاعد مستغرب فيها انا. نروح حتى فهم درك منه. كان خيط رانا يبان خيط اسيدي. كل لمبة تبان نقدروا لها سهلة سيدي. نلبس كلش مخلط مع بعضاه. وهي درك شنو هي؟ يا سيدي درك حتى نسيت حتى مني قلعتها درك هذه. لو كان واش عندي من زمان هذا الاتساف هذا نضربه ضربا نفلق الويام وكاع خسرها لوك. هذوك نطيش جدو في البالك نلوحو كاع. الراديوات اللي كاين في المغرب 1000 خطره خير من هذا، بلا ما نهضروا على الباقي. الدراجيين جابوا قوجه casque séchoir. يا اختي جدي ما كرهتش من هذا الصندوق، انا صدعتني. فهمتك. ولا الدراجي ولا من المروك؟ يا راجل واش تقول لو كان نخدم passeport؟ ايه باه من بعد نروحوا للمروك نجيبوا ال casque تاع السيشوار. يربحت هذا انت civilisé. نسيت، هو وليد الدشره. كنت توسد حجره كي ترقد. يعني نتوسد الحجر انا؟ ايه انت اللي حكيتها لي. هذيك منين كانت فرنسا لحقتنا في الخلا والودان والخرب سيف. انتي تعايرين انت ياه؟ حاجة ما فهمتهاش. ميزيريه ميزيريه، لو كان خير لك طلع في الجبل. هذيك الله قال بس. لو كان درك رانا بال pension وطونوبيل جديدة. دوري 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 تولي غير المادة والمعده. لا لا واجبني. انا علاش ما طلعش للجبل؟ هذوك نفهمك فيه. خويا جعفر كي طلع للجبل قال لي ماذا بيك اقعد مع الشايب والعجوز ربي يرحمه. هذه قسمت المحاين. بصح كي لحقت ساعة الخير كان يقسم معاك. تقصدي ال pension؟ ال pension والباقي. ايوا لا ما تقسميش معاه ثاني الرصاصة اللي المخلوق خذاها في الكتف. الكرتوشه اللي تكلمت عليه في رجله حتى كعونته المخلوق، والوذن اللي طرشت المخلوق. لا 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 هواه ما نقدرش نسلك معاك. كنت نهضر لك على الدراجيين وانا نقول لك راني مشغول. هيا درك انت تمشي ولا درك نهلك لك ايامك. يا راجل ديري passeport ك اذا حبيتي طيري لامك. نحاولك امك نحاولك عليه الراس. اسمعوا يا بنات ما تتركوش. ما تخافيش غير يدخل نطيحوا عليه بالهضره حتى يقول لنا ديروا كيما تحبوا. ايه غير يدخل نطيحوا عليه. يما كان تشوفي فضيل هيا خرج عليا انتيا. ولا كان مازال شاد في كلامه نروحوا نشوفوا نطالب. خريفات خريفات والله غير كاين منها. بصح نروحو نشوفوا واحد اللي هو قادر، ماشي كيما هذوك اللي يظلوا يدوروا في ال square ويفستيو على الناس. عندها الحق، اللي تعرفوا مليكة كاع الناس تهضر عليه. اسمعوا ما تنرفونيش يما، ما تسمعي لهمش. قولي تشوفي العيشة لا ماشي صح. برا واحد اللي طبا ما نجمولوش. شوفي ايه هذاك الواحد اللي يكون زعما مريض يكون متفاهم مع الطالب. عندك الحق، هي بالذات يا الجايحه حتى الطبا يروحوا يزوروه. وهذا واش راه يستنى باش يحل clinique ولا خير يشري سبيطار مصطفى باشا. مليكة كي واحد يزورو يحل كتاب. هذيك ما على باليش بها يما. كل شيء في التصدام، الا حليتيه يحل كتاب، وإلا خليتيه مغلوق يبقى كتابه مغلوق وحتى فمو. لا يحل فمو برك باش يقول خلي بلاصتك لواحد اخر، هذا مكان. اسكتوا يا بنات، خلوا اختكم الكبيرة تهضر. حميد ما حبش يتزوج. شوفي مليكة خلي لي l'adresse، واذا مازال نخش راسو انا نروح نزورو. ما يشقاش يما، انا نعطيك تشوفيه. لو كان تشوفوه جاي من هذيك السهرة البعيدة بعيدة هذيك. اما لا جاي من تطاوين. مسكين خويا حميد هو شوية مهبول، واذا زدتوكش ما شربتولو ذاك هو الحساب. هيا عفطي وحين نحي الحوايج من السطح. والله غير نقولوا ما ياكل حتى حاجة من يدكم. انت عندك بزاف ما خديتي الشريحة من يدي. وهذا الطالب نتاعكم علاش ما تقولولوش يعطيكم كاش حاجة المراد هكذا يساعدكم في السومه. يا بنات الحمد لله مراد بدا يسلك راسو، مازال لي غير حامد يتزوج ونتهنى ان شاء الله. ان شاء الله. خالتي حورية عندنا كيكة تحت الطابله. حقا وزينب خممتي عليها؟ زينب عندها الوقت وما حبيتش نقعد وحدي. هي حبت شي ماشينة تاع الصوف باش تخدم بها. على بالكم كاين بنات داروا الذهب بالخدمة تاع الصوف. اسمعوا يا بنات، الحسين جارنا راه كي المهبول عليها. ما نجموش نلعبوا كيح في كل بلاصة. مسحلو راكي خوك. لا ماشي كيما خويا. هاد البنت قلبها قاصح. وعلاش قلبها قاصح؟ ما حبش تمسحلو ما حبتش. واش فيها انا مسحتلو؟ خاطرش انتي ما ربيتينيش كما يلزم. اي والله راكي تسمعي يما، انا نعاود التربية لولادي. شوفي انتي اللي الحبوسه ما علمتيها لهمش. عدلان راهو صغير. بنتي عندها 12 سنة وجات باش تشوف طوموبيل تاع خالها، ماشي باش تمسح لولادك. راكي تسمعي يما، نقول لك الطالب اللي باغي تروح له هي بصح حميد راه غير سبا برك. هي برك هي يما راه قاعد عليها. هيا بدخل اللي تروحي يما، ما تزيدش تجي لهاد الدار خلاص. حنا ماذا بينا. هيا خلاص، وانا اللي فرحت كي جمعتكم اليوم. اليوم نهار فرح، دوك عندنا طوموبيل. اي نوضوا معايا يا بنات، نوضوا. هيا خلاص خلاص. يا عمري يا حفظي علاه شنو دير هذه؟ حسين راك خارج؟ لا مانيش خارج. واش تسمع هذه باش تحفظ؟ ما نغلق الباب. صباح الخير حسين. زينب واش كنتي ديري؟ كنتي تنشري في الحوايج؟ اي كنت نشرب فيهم. نشفو خلاص. زينب صح حبيتي تعلمي تخدمي في الماشينه تاع الصوف؟ بابا déjà على بالك تاني بلي راح ناخذ des cours نتاع الماشينه. كل حاجة اللي ديريها على بالي بها، كل حاجة اللي ديريها تهمني زينب. تعرف لو كان برك يسيب لي خويا مراد الماشينه وندخلها commerce نتاع التريكوات. زينب نقول لك علاش الحاجة اللي ديريها تهمني، نقول لك على حسب ما يقولوا ال commerce نتاع التريكوات فيه فايده كبيرة. اسمع زينب، واحد بنت فاميليا، بنت فاميليا مليحة كي يتلاقى مع وحده بنت فاميليا. راني pressée باش تكون عندي هاد الماشينه ويحوس يجوز كاع حياته معاها زينب. وبالك نربح دراهم. لازم يخطبها زينب. وبالك نربح دراهم اكثر من بابا. يعني حب ياخذها زينب. استنى استنى، شوف واش نقول بابا. نقول شوف بابا، هاهم الدراهم اللي جبتهم لك بنتك زينب من الماشينه، ها واش رايك؟ زيد تهضر يعني ماشينه نكسر لكم. حسين خالتي. واش حمد؟ ها ما كنت تهضر؟ ها؟ انا كنت نهضر. جاب لي ربي. واش جاب لك ربي؟ كنت نهضر مع الحيوط واقيلا ولا ما كاش ماشينه ولا ça va pas non؟ خونا بدا يتقربل. قربل. مبروك عليكم الطوموبيل. عقوبة شباب الزواج وحالي. زينب! صباح. وانتم؟ بخير. شوية. Ça va carton ومن بعد نقول لك العشاء ومن بعد نقول لك وهران الصحراء وبوزيد وشراح. Ça va لا ما حبيتش بابا تقول لنا واش كاين في الكارطون. خليه يقعد معنا. انا نشري يا اختي، نشري مانيش تاع باطل. نشري. يما كل شاف الدراهم ما دارش كارطون في بركاو يا بنات، من بعد نقول لكم واش كاين في الكارطون. نقول لك والله غير مازال ما فيكسينا ولا شيء. وقتاش خويا مراد؟ ومن بعد نشوف. لا لا لا. واش بعد جبت التليفون تاعكم هذا؟ شكون هذا شكون؟ هيا اسكت خلينا نوض نعطيك سقله. سيد شوفي كون ربيتي ما نهضرش عليها انا هكا. انا ما ربيتش وليدي. Bien sûr ما ربيتيش. هاك تشوف مراد، شوف اختك واش داير لي. خلاص ما كان والو الدراري صغار. هيا ريح tranquille هيا. شبيكم يا بنات؟ سمعتكم تدارسوا. ما كان والو. زعما جيتو تهضروا لي مع حميد. واش كاين؟ خير ان شاء الله. غير الخير. شفت الدراري الله يبارك، ماشي رحمة تاع ربي. شتهم شتهم. زينب اغلق عليهم بالكاب ما غلقي. ايا بركة حميد، يما ماذا بها تشوف وليداتك دايرين بها الله الله. وين كنتي؟ انايا وين تحبني نكون؟ كنت هنايا. كي خرجتي وين كنتي؟ كنت نحب الحوايج هذا ما كان. ما تزيديش تعاودي. خويا حميد لو كنت تشوف بنت جارتنا عتيقة الله الله. عندك حميد كنت تشوف ربيعة بنت جارتنا تعرف كي دايرة تقول له انت كاملة من كلش. خليني انت كمل هضرتي على جارتي هذه ومن بعد احكي لنا على جارتك. انت دائما ورايا هكا. وراس خويا كون نكتب ربي ونجيبوا العروسة غير القوة تاع الطوموبيل يسرقوهم منا. با با با. يما سمعتيها واش راهي تقول؟ هيا حورية راكي كثرتي يا بنتي. كش ما خليتونا نهضروا. انا تاني نعرف بنات فاميليا وكل صباع بصنعه. حتى انا نعرف وشنو البنت اللي نعرفها انايا مواليها كاين لهم. ايه ايه مالا خبزه. كملي كملي حكايتك. اتخذت كي رجعنا كامل نعرفو. وعلى سعد مسعود غير انا اللي ما عنديش جارة حنينه وشابه وحداني حايش كده. بعد نقصر مع جدك نروح نشوفهم كامل كي عتيقه كي الاخرين، غير قول ايه برك. خويا حميد قول ايه وهنينا. هيا خويا حميد قول ايه. هيا حميد قول ايه. اسمعوا ما تحبوش تشوفوا واش كاين في الكرتون؟ ايه ماذا بينا خويا، ورينا ورينا واش كاين في الكرتون. هيا يا مراد ورينا واش كاين في الكرتون. يما لو ما خليوه ونهار واحد اخر نزيروه. صح ما قال. هيا خويا ورينا. هيا نوريكم العجائب والغرايب. هيا شفتي يما وعليهم على التوالق سمحوا فيا وفي زواجك. هكذا هكذا هكذا. عجبتني. زيد عاود وحده كيما هادي هي بدات. اكروشتي يا ربي اكروشتي، ماشي هكذاك يا ربي ماشي هكذاك. تعرف يماك ديرها اكثر من اللي راك ديرو انت. لا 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 عبد الضعيف هكذا. واش تعلمت واش تعلمت؟ هيا اعطيها ب les pompes هنا، اعطيها ب les pompes. 1 2 3 4 5 6 7 8. هيا هيا نوض بركات، نوض نوض. هيا اترب لي شوية. هكذاك يا رب العالمين. دائما في راسك ما تشوفش رجليك باش تشوف ال partenaire ديالك اللي مديماركي. احبس احبس يا رب العالمين. 19 طرف هادية. وشنو هذا راك ديرها بعمد ولا تمسخر بيا؟ ها؟ اين انا؟ اين؟ اين انا؟ اين؟ اين؟ ياك نسيت خلاص. ها؟ عم بالي ما نصيبكش، عم بالي رحت. صح قويد. واش راك؟ واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ bien. راني فريتها لك، شوف ما عندك ما تخمم. صبت لك واحد الماشينه تهبل. شحال؟ رخيصة رخيصة، ماشي رخيصة نجي لك انايا 900,000. 900؟ 900 يعرفني صاحبي. ويدر 900 ماشي بزاف. هبلت ولا بعقلك؟ انا نقول لكم ما يعرفنيش والله ما تديها. هيا رول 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 900 900 صبتها انتيا. يا وهذا من clandestin هذا مازال يزحم فيك هنايا. مازال هنايا يا بن عمي. فياتو يزحم فينا. هيا روح. انا فرينا، انا فرينا. هيا روح. تفهم واش كاين في الكرتونه؟ كاينه سلعه اللي ما تتباع لا بالدراهم ما تنشرى بالعقل جبير. والله غير تسلكها يا اخي. ايه غير قولها وعاودها، معلوم نسلكها. على بالك انا ملي بديت نعرف صلاحي على بالي بلي الدنيا قاعدة في الهرقمه في العبور. انت خويا كما كنا نخليكم. OK على خير غدوه ان شاء الله. اخي قلت لك سنيني الفوق وحتى نصوني لك باش تهبطي. بصح كاع البنات حبطوا. انت تستناي وهذا مكان. خطره اخرى ما نستناكش، ناخذ البس ونروح للدار. واش حسبتي روحك؟ عندك 4 ايام اللي بديتي حسبتي روحك libre ولا كيفاه؟ ايه شوفوا يا ناس الحرية نتاع زينب مشات 2 خطوات في الطريق بلا خوها. بلعي. وقالت له خطره اخرى نروح في البوس. اسكتي علينا. قالها ما كانش فيها كلام، لازم هاد البنت ندوها للدار ونغلقوا عليها. واش راكي تنرفي فيا؟ واش كاين تاني؟ وقيلا la faute ديالي. اسكتي علينا يا ربي اسكتي. خويا مراد نقدر نحبط نتمشى شوية ما بيت تمشيها. لا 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 وانا حسين وانا زيا اللي جا هاد الولد في يدنا. انا حسين. روح روح جاوب يا l'esclave. راني عيان انا، راني عيان. وخدوه الطفل المسكين، وخدوه بالسحاحر ما خلاو فيه والو. دبدبوه. واش كاين؟ هاد مراد رابان. ولو يستنى حتى الغدوه. هكذاك هكذاك دافع على راسك. بنتي زينب مسكينه راح تجي للدار في البيس. زينب زينب في البيس. oui الو. ها وزينب ما بها والو. هذا la panne ماشي دار accident. Bien sûr راني جاوش به، اتكل على اخوك دقيقة. اكل الحسين اكل. واش كاين؟ واش بيك مقلق انت؟ ها؟ شوية عقل يا. شوف premièrement لازم تفهم ال système تاعها مليح وتفهم ال mécanisme تاعها كيفاش، والتدخل تاعك لازم يكون في محله. هذا موتور تاع طوموبيل ولا واش؟ واش عم بالك انت؟ عن بالك هذا راجل تعطي له cachet UPSA وتقول له روح ولا كيف؟ Ah bon. ولا ما سقمتهاش انت يا مالا. حسين عنده الحق، لازم يشوف عقله. شتي اختي زين، عن بالو الكروسه تنوض وحدها دركا. واقيلا. مالا كيفاش راح تسقم يا شيخ؟ شوف خليه يرحم باباك، خليه يوكلنا خلينا. صح، روح دير ال contact. تاني. اي ها ستي ها. ال mécanicien تاع الصح لازم يخدم عقله. la mécanique صناعية. بلعي. راك تسمع واش راك تسمع، وراك تشوف شنو يدير لي. لو كنت تشوف قبيلة واش دار فيا. نعرفو. واش تعرف فيا واش؟ روح دير ال contact يا هيا. قال لك حسين دير ال contact. اطلعي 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 زينب اطلعي. على كل حال même بال contact ما تنوضش، نطبعوها مراد. هاي روح طبع روح. عندك رجلين تاع mécanicien. شتي اختي زينب دائما هو اللي يسقم. هاي اقصر قدامك. اسمع انت واش كاين؟ خلينا نقريو موا او والو. هذا l'hôtel تاع 5 نجوم. Voilà figura تاعنا ماشي تاع 5 نجوم. انتوما يا اخي وجوه سراق الماعن يا اخي. سراق الماعن. اي عفط منها ولا ما كاش الله عرضك نكراسيك. هيا تفضل تفضل سي الفضيل، راهم رايحين. هيا روحوا كبيو الميزيريا ديالكم بعيد. مانيش متحرك منها ça va. حنا جينا نشوفوا خويا دقيقة واحدة ونروحوا. ما عندك ما تفهمي في كرعين المعز. ساكن يبيعوا الشيفون وهم يحوسوا على مدوزة القديم. اسمع راك تهدر علينا، ما راهمش حاسبينك يا واحد الطماع. ملي الحكومة تجي البولونات في الخدمة كان بزاف بحالهم. وسع بالك يا طيب، وسع بالك. كتر خيرك يا سي الفضيل، كتر خيرك. هيا ديكاجيو منا، ديكاجيو منا يا. مع من راك معنا؟ راني معاكم ديكاجيو وأنا نقول لكم. بعد ولا ما تبعدش؟ ما نبعدش، هنا نقعد. تحب تموت؟ ديكاجيو. بعد. وخر يا بغل وخر. نحسب حتى 3 1 2 جهد جهد 3. وجيب يماك من لهنا. واش بيه؟ انت تاني حشمت بينا ولا كيف؟ برا برا برا. خليني فاهمك. فهمني فهمني برا. ما تطبعش السن. على بالك على جيتك. علاش؟ على جال الماشينه تاع السوق. واش بيه؟ لازمنا 900,000. هذا ما كان. 900,000؟ منين 900,000؟ ما عنديش. اسمع انتوما حابين نجيبها برا. هاي برا برا. واش كاين حميد؟ ما كان والو ما كان والو. ما كاش القهاوي انتم. فهمتي كسروا لي راسي على جال القهوة. الا كاع الناس يجيو يشدوا طابله على جال القهوة واحدة ما فراتش. قلت لكم ما عنديش 900,000. البلاد معمره بالقهوة ويديروا قهوة هي كاع. عطينا l'adresse. عندي 400,000 دبر الباقي. من بعد نجيب لكم الدار. من بعد بركة ما تسمطوها. من بعد c'est trop tard لازمهم لي درك انا. لازمهم درك. حميد تهلا في سي فضيل راك طولت عليه. حميد كمل معاهم. خلاص خلاص انا كملت معاهم. تسمع شفا عليها مليحة. حشمت بينا. نلقى الدراهم ولا نخبطوها ونجيو نبهدلوك هنا. شوف. نشربوا حتى نوليو كي الحلال ونجيو نتمرغوا لك هنا. ça va عندنا العشية نجيبهم لك ليك. هيا هيا حميد عطينا نص قهوة اللي نروح. لا لا خلاص خلاص عاود نحيد. السلام عليكم كاش هيا تفضلوا. هيا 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 ما تقلقوش دوك انتم تدخلوا قهوة. بصح اسكت ما تهدرش لا فمك. هيا قم بهم. صح حميد. انا معنا مسيو فوديل. بصح حطانا مراد دراهم دراهم وانا كي طنه نجري مور الماشينه تاع السوق جاية. اسمع شوف الفيغوره ديالو. garçon القهوة ديالنا راهم جايين. حميد جيب لنا زوج sans glace. واحد بالفيشي. ما تقولش الفيشي، قول سعيدة. لا لا انا نحب يقول فيشي. انا ما نوافقكش على خاطر الشعب يلزم ياكل ويشرب جزائري، يتكلم جزائري، ولو كان الويسكي جزائري يبقى انا اشرب. انايا كي تجيب لي كاس ما تاع الروبيني وتقول لي مدام هاكي فيشي ça me fait rêver، تجيب لي ربيك اللي راني نفواياجي. خذ بخاطرها. حميد جيب لي كاس ما وقول ليه مدام هاكي فيشي. D'accord؟ D'accord madame. وانا نديك الفلوس. نكسر لك وجهك انت. حميد واش الخدمة عجبتك هنا؟ هم يعطيوك تاكل ولا والو؟ تمسخر تمسخر من بعد نتفاهموا. Do you have زرامات please؟ دراهم تنجم ولا ما تنجمش؟ ماشي لهذه ما تقدرش تستنى. السيد قال لي قبل 8. سي شوف مع المعلم بالك يافونسي لك شوية. ويا حميد خرجوها منه. زينب واش جبتوا الدراهم ولا لا؟ لا والله والو مازال. اخرجي. واش تفهمني؟ اخرجي. اوه لازم هاد التريكوات نكملهم قبل غدوه الصباح باش يجوا يدوهم هما ليهم. معليش البوليشه ديالكم راحت، زينب راهي مشغولة. نهضر معاك وراك جاسوس، جاوبيني انا نهضر معاك. روح يا سيدي انا نجيب لك الجاسوس. روح. كي عاد هكذا هي اللي تنوض وتروح تجيب لي الجاسوس. حوس تصيب نكسر الراس تاعك. صراحة يا سيدي دوك تروح تجيب لك الجاسوس وسريعا. راهو مور الباب يعطيك العمى. حوس يعميك. اسمعوا راكم تعرفوني الزنانه، راني نخرج المساكين المخرج. صفي عليها. اي صح راهو مور الباب يا خويا العزيز. Moi je suis بركة. يا روح انت ما تنوضيش تاكلي. نكمل هادو ونجي. كيما حبيتي. الحمد لله. بولي بول. صح صحتك. Bueno. زيد ما تحبش من الخدمة. شكون اللي قال لا خدمة؟ شكون اللي قالها خدمي؟ ولو كان ماشي زينب، عندنا télévision couleur، عندنا الصالون، ودارنا كانت شابه هكذا. انا نحبها تاخذ الراي. جيبي الجازوز يعني جيبي الجازوز وما فيهاش هضره. شكون اللي عطاك الدراهم باش تقلب الطوموبيل؟ ما تخافيش رجعهم لك. مصيبة يا اخي. دوك هذا الحس تاع الماشينه يتبع فينا حتى في الماكلة ولا واش؟ تقدروش تحبسوا عندنا شوي؟ زينب حبسي الماشينه وروحي تاكلي. الحمد لله سيدي. اوه قلت لهم؟ لا لا مازال. واش كاين تاني؟ ها؟ واش حبيتي تقولي؟ حلي التلفزيون روحي وقت les informations درك. يما قولي لهم قولي لهم. قلت لك حلي التلفزيون ما تفهميش. استنى نقول لك حاجة ومن بعد تشعلوا لك التلفزيون وتشوف الاخبار. non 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 خلي والو. اسمعها قبل بابا ومن بعد نروح نشعل لك التلفزيون وتشوف الاخبار. قلت لك non. زينب راح تجوز ال permis ومن بعد نشرو طوموبيل نتاع الصح. واش كاين؟ غير الخير. شتاهو اللي تجري هذه؟ Que tous ceux qui aiment la danette se lèvent. Debout! On se lève tous! والله هذيك التيافاقة على الكيفاسي. ما عرف ذاك المسلسل تاع سانتا بارارا يديروه الليلة ولا واش؟ سانتا باربارا ماشي سانتا بارارا، وهذاك فات على 7. قريبه. شوف شوف شوف. ايه حقا قبيل راهم لونساو في البروشان ما هذيك. قالوا باللي رايحين يديروا ال deuxième partie تاع الفيلم تاع كونغ هذاك. كينغ كونغ. ايه ويخلع الله يحفظه. ايه بعيد الشر يا سيدي، هز المراة هزها قريبه هكذا في يدو. ايه شفت؟ سباع. تعال يدير trucage ولا واش؟ معلوم trucage. سيدي سليمان ياسين من المصايب الكبرى. لا ولا قوة. شوف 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 ميزات مقيمات. عندك الفيلم تاع البارح ال mission تاع جان كوستو ذاك. هذيك حصة مليحة. بيا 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 الارض هذيك تقول فيها الكربيله. شفت؟ حاولوا تطلق القبار نتاعها وال calcaire ذاك في السماء. مخربه. قبض عليا هذا ال parabole ذا. ايه شفت. وجيناه في ما تجيني ناسي. ماينا علوم خلق رب العالمين ناسي. ميت ميت ميت. شوف المقربة الكبيرة اللي قاعد مستقرب فيها هنا. شنو هي؟ ال publicité ديك. وينها؟ حاول يوريو الشيكولا وريو الكوكاي ذاك بالنوقه ذيك وبالسيلوفان وهذاك، يعني خيرات كبيرة. بالخصوص هذاك اللي تقولوا لها الياهور هذاك، الياهورت نتاع الدنون ذاك. دانون ماشي دنون. دنون ايه. وتعرف انا la publicité اللي تعجبني شنو هي؟ هذيك تاع Chambourcy. Oh oui. Chambourcy. Oh oui. Chambourcy. Oh oui. حاولتي وصي حفظتيها. يا سيدي يا شوف ذيك اللي حفظتها. حول ولا قوة مقربة. هبلهم ماشي. عجبها يا اخوتي هذه المصيبة هذه. شوف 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 ذاك الطنبوس، شوف حاول ذاك الطنبوس كي نقز.